محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم، واجعل هذا العلم حجة لنا ولا تجعله حجة علينا. بعد ما عرفنا ما الذي يجب وما الذي يجوز في حق الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وما الذي يمتنع عليهم، شرع الشيخ رحمه الله في السؤال 19 في بيان خصائص النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. إذن فأخذنا الخصيصة الأولى أنه خاتم الأنبياء، وبالتالي من باب أولى وأحرى أنه خاتم المرسلين كذلك. ثم أنه مبعوث إلى الثقلين الإنس والجن. بدأنا في بعض الأدلة من كتاب الله تبارك وتعالى، ثم نستكمل إن شاء الله طائفة من الأدلة الأخرى، والتي منها قول الحق سبحانه وتعالى في سورة الأنعام. يقول المولى تبارك وتعالى: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. والجن والإنس يدخلون في عموم هذا الخطاب وهذا البلاغ. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. إذن فالجن والإنس جميعا يدخلون في عموم هذا الخطاب وهذا البلاغ، كما في قوله عز وجل: يا معشر الجن والإنس. وذلك في سورتي الأنعام والرحمن. وفي صحيح البخاري من حديث جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس عامة. إذن وردت جملة كبيرة من هذه الأحاديث اللي يبين فيها النبي صلى الله عليه وآله وسلم خصائصه التي فضل بها على الأنبياء. ففي روايات أنها 6، وفي روايات 5، وفي روايات أخرى أنها 4. فالنبي صلى الله عليه وسلم أجاب بحسب مقتضيات الحال. إذن الروايات في ذلك متنوعة ومتعددة ولا تضارب بينها. إذن وفي المسند من حديث ابن عباس، مسند الإمام أحمد، من حديث ابن عباس رضي الله عنهما مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت إلى الناس كافة
بعثت إلى الناس كافة. الأحمر والأسود. وفي مسند البزار وكان النبي 3 نقاط، وكان النبي يبعث إلى خاصة قومه، وكان النبي يبعث إلى خاصة قومه وبعثت إلى الجن والإنس. ذكر الحافظ ابن حجر رحمه الله أنه ثبت التصريح بذلك أنه مبعوث إلى الجن والإنس في حديث البزار هذا. مسند البزار. ثبت كذلك بلوغ دعوته إلى الجن، ثبت بلوغ دعوته صلى الله عليه وآله وسلم إلى الجن عن طريق توافدهم إليه. عن طريق توافدهم إليه. عدة وفود وردت إلى النبي صلى الله عليه وسلم حيث استمعت منه القرآن، بلغها القرآن، وكذلك ذهب إليهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم في أماكن وجودهم عدة مرات، منها ليلة الجن ذهب هو بن مسعود رضي الله عنه وخط له خط وأمره ألا يتجاوزه وإلا يحترق، فهو عمل بكلام النبي صلى الله عليه وسلم وأخذ بنصيحته. إذن فالأخبار في ذلك تبلغ حد التواتر المعنوي أن الجن وفدوا إليه وأنه كذلك ذهب إليهم ليبلغهم دعوة المولى تبارك وتعالى. وهو ثابت قبل ذلك في سورة الجن وفي سورة الأحقاف كذلك. طيب، في صحيح مسلم، نرجع من جديد للحديث الخصائص الست. في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: فضلت على الأنبياء ب6. فضلت على الأنبياء ب6. ما هي هذه ال6؟ حتى واحدة ما نستذكرها. مثلا واحدة هذه وأعطيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب ورحلت لي الغنائم. وهذه هي اللي نبحث عنها. إذن نقول فضلت على الأنبياء ب6. أعطيت جوامع الكلم، أعطيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وأرسلت
إذا أعطيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا وأرسلت إلى الخلق كافة وختم بي النبيون. هل هذا الحديث يحصل خصائص النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الست، أم أن هناك أشياء أخرى فضل بها على الأنبياء؟ تم قصير مثل الشفاعة. أيوة. إذا نقول هذا الحديث ليس فيه حصر أهم، كما قال الحافظ ابن رجب رحمه الله في فتح الباري. كذلك ابن رجب عنده فتح الباري وشرحه أكبر وأوسع، لكنه لم يتمه، شرع فيه ولم يتمه. لو أتمه لكان أكبر من فتح الباري للحافظ ابن حجر، وهو متقدم على ابن حجر تقريبا ب50 سنة. ابن رجب ولا عمية السلف من تلاميذ ابن القيم، هو من تلاميذ ابن القيم، متقاربين يعني في العصر، ابن القيم ابن رجب والذهبي بعدهم شوية يأتي ابن حجر العسقلاني والبدر العيني كذلك شرح البخاري. كوكبة هذيك في عصر امتاز بجمع العلوم الإسلامية، عصر الموسوعات. يعني ربما الحالة النفسية للأمة، غزوات صليبية وغزوات تتارية وهجومات، فمال العلماء إلى جمع التراث، خافوا عليه ورأوا ماذا وقع في بغداد من حرق ومن إلقاء الكتب، ملايين الكتب في دجلة. إذن فصاروا يعملون إلى الجمع. إذن طابع موسوعة لهذه الكتب. ماذا قلنا؟ إذن قال الحافظ ابن حجر ابن رجب رحمه الله ليس في هذا الحديث حصر، ليس في هذا الحديث حصر، ليس في أسلوبه حصر. إذا ليس في الحديث أنه لم يختص بغيرها، فإن هذه اللفظة قال لا تقتضي الحصر. لو كانت تقتضي الحصر لقال إنما فضلت بهذه الست، أو لم أفضل إلا بهذه الست. إذن وقال وقد دلت النصوص الصحيحة الكثيرة على أنه صلى الله عليه وآله وسلم خص عن الأنبياء بخصائص وشمائل أخرى. طيب، إذن هو خاتم الأنبياء، هذه الأولى أو ألف، رسولا إلى جميع الإنس والجن، هذه الثانية أو باء. جيم قال رحمه الله جاء من الله تبارك وتعالى بالقرآن بشيرا ونذيرا. جاء من الله عز وجل بالقرآن بشيرا ونذيرا. من هو البشير؟ الرسول صلى الله عليه وسلم. لا معناها اللغوي المبشر. إذن هو المخبر بالأخبار اللي فيها سرور، أخبار السارة. فهمنا؟ إذن البشير هو المخبر بالأخبار اللي فيها
سرور وتبشير. وفي مقابله النذير أو المخبر كذلك بالأخبار اللي فيها تخويف وترهيب. وبينهما تلازم، بينهما تلازم. ولذلك قد يذكر المولى عز وجل النذير فقط، لأن الذي ينذرهم النار ويخوفهم عذاب الجبار سبحانه وتعالى هو في نفس الوقت في المقابل يبشرهم بالجنة لمن أطاع المرسلين، لمن أطاع المولى سبحانه وتعالى. إذا قلنا بينهما تلازم، ولذلك ورد في كثير من الآيات الاكتفاء بوصفه صلى الله عليه وسلم بأنه نذير. من ذلك إذن أن الله عز وجل أمر الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم بالإنذار العام والخاص، أمره بالنذارة العامة والخاصة، وذلك في قوله عز وجل: يا أيها المدثر قم فأنذر. وأنذر عشيرتك الأقربين في آية أخرى في الشعراء. وقال في الفرقان: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. إذا هذه صارت نذارة عالمية، كانت الأول مخصوصة ثم صارت في العشيرة الأقربين ثم توسعت حتى شملت البشرية كلها بل الثقلين، كما وصفه الله عز وجل بالوصفين في آيات أخرى. وصفه بكلا الوصفين في آيات أخرى، كقوله عز وجل في سورة الإسراء: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. إذن بالحق في آخر سورة الإسراء: وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وكقوله عز وجل في سورة الأحزاب: يا أيها الرسول إنا أرسلناك مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. طيب، إذن هناك آيات أخرى كثيرة في القرآن الكريم. هذه الثالثة. والرابعة أو دل، وهو أمي لا يكتب ولا يقرأ. وهو أمي لا يكتب ولا يقرأ. هذه من أعظم شمائل الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. وقد وصفه المولى تبارك وتعالى بهذا الوصف العظيم في سورة الأعراف:
وذلك في قولها الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم إلى آخر الآية. ثم ماذا قال في الآية التي تليها؟ فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي. طيب، ما معنى الأمي هنا؟ الذي لا يقرأ ولا يكتب. طيب، أو الذي أرسل إلى الأمة جميعا. هذا المعنى متفق عليه، لكن من أين اشتق الأمي؟ من أما يأم. لا، ما ذكر هذا، ما ذكر العلماء هذا الاشتقاق. هو أصل اشتقاق من أمن أمي من الاشتقاق من ربما لا، لكن المعنى أصل اشتقاق من هذا الجذر أمن. هو الأصل. نعم، الجذر الكبير هو الأمن، الاتباع. لكن ذكر العلماء أنه إذا القول الأول أنه منسوب إلى الأمة، والأمة المنسوب إليها كانت ليس فيها كتاب منزل، ليس فيها كتاب منزل كما قال الحق سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا. هو الذي بعث في الأميين رسولا. هل هذه الأمة كلها أمية لا تقرأ ولا تكتب؟ فيها إذن أفراد يقرؤون ويكتبون لكنهم قلة. وقيل أنه منسوب إلى الأم، لأن الرجال كانوا مخصوصون في العصور القديمة بالقراءة والكتابة دون النساء. إذا نسبة إلى الأم، لأن الرجال هم المميزون بالقراءة والكتابة، والنساء كنا جاهلات إلا فيما ندر. فالأم يبقى على الحالة اللي ولدتها عليها أمه. فيه كذلك قول ثالث ضعيف أنه سمي بذلك نسبة إلى أم القرى، نسبة إلى أم القرى. ورجح شيخ الإسلام ومن حولها. إذن رجح شيخ الإسلام الرأي الأول إلى الأمة. قال مثل العام ينسب إلى العامة، ينسب إلى العامة. ثم ذكر رحمه الله أن الأمي يطلق على الرجل المنسوب إلى القوم الذين ليس لهم كتاب سماوي منزل. إذن يطلق على الإنسان الموجود في أمة ليس لها كتاب منزل من السماء، وإن كان فيها أفراد يجيدون القراءة والكتابة، يقرؤون كتب أخرى غير الكتاب السماوي ويكتبون
كذلك. ثم قال: وبهذا المعنى كان العرب كلهم أميين. وبهذا المعنى كان العرب كلهم أميين فإنه لم يكن عندهم كتاب منزل من الله تبارك وتعالى. قال الله عز وجل: وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا. كذلك أهل الكتاب ليسوا كلهم يجيدون القراءة والكتابة، فيهم ربما أغلبهم خاصة في العصور السالفة والمتقدمة كانوا لا يقرؤون ولا يكتبون. إذن فالراجح هي النسبة الأولى للأمة التي لم يكن لها كتاب منزل من الله سبحانه وتعالى. يسمع بان وهو أمي لا يكتب ولا يقرأ. قال: ولم يتعلم قط. هل هذا الإطلاق على عمومه؟ هل فعلا النبي صلى الله عليه وسلم لم يتعلم قط؟ المقصود أنه لم يتعلم قط من إنسان، من بشر. لم يتعلم قط من بشر أو من أي مخلوق آخر، لا، من بشر. لأنه تعلم من جبريل عليه الصلاة والسلام. في سنة تعلم تجارة. المقصود لا العلوم هنا، المقصود السياق على العلوم، القراءة والكتابة. وهو أمي لا يكتب ولا يقرأ ولم يتعلم قط، يعني القراءة والكتابة. إذا لم يتعلم قط هذا المقصود به من بشر، لم يعلمه أحد من البشر، خلافا لما ادعاه المشركون قديما والمستشرقون حديثا. عندهم كثير من الافتراءات ومن الشبهات الكثيرة. إذا رموا النبي صلى الله عليه وسلم قديما بالبهتان أنه كان يعلمه بشر. ماذا قال سبحانه وتعالى في الرد عليهم؟ قد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إذا قالوا هناك غلام أعجمي نصراني هو الذي علم النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هل يمكن للشاب أو غلام صغير وأعجمي أن يعلم محمد صلى الله عليه وسلم هذا القرآن العظيم بما فيه من الفصاحة والبلاغة والعلوم الكثيرة والحكمة المتناهية؟ هذا مجرد افتراء وبهتان. حديث المستشرقون قالوا علمه بحير الراب. لما في تلك السفرة التجارية، يعني ساعة أو ساعتين بالكثير، يعني ممكن يتعلم شاب صغير عمره 9 أو 10 أو 12 على اختلاف الروايات. جلسوا للأكل،
قليلة جدا. ثم هو يعرف خصائص النبي صلى الله عليه وسلم وحذر عمه أن يرجع به ولا يدخله بلاد الشام خوفا عليه من اليهود. إذن هذه كلها محض افتراءات وشبهات. طيب، ولم يتعلم قط، وإنما علمه المولى تبارك وتعالى هو الذي تولى تعليمه وتأديبه عز وجل، وأدبه عن طريق جبريل أمين الوحي عليه الصلاة والسلام. وقد تكفل الله عز وجل بحفظ القرآن لما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعجل في تلاوة القرآن حتى لا يند عنه وحتى لا ينساه. إذن أن المولى عز وجل نهاه عن ذلك، سنقرئك فلا تنسى. فهو الذي تكفل المولى عز وجل بحفظه. طيب، ثم قال رحمه الله: وذلك من أكمل الكمال له. وذلك من أكمل الكمال له. على ماذا تعود الإشارة؟ أنه لم يقرأ ولم يكتب ولم يتعلم خط، أنه أمي. هذه من أكمل الكمالات له، لأن أكبر معجزاته القرآن العظيم الذي أدهش مصاقع العرب، خطباء العرب. الذي أدهش مصاقع خطباء العرب ليتحقق أن فتحه قدسي، وكتابه منزل عليه من الله سبحانه وتعالى. النتيجة: فلا يرتاب أحد في نبوته وإبلاغه رسالة ربه. فلا يرتاب أحد في نبوته وإبلاغه رسالة ربه. من يفسر لنا كيف أن أمية النبي صلى الله عليه وسلم هي بالنسبة له من أكمل الكمالات، مع أنها في الظاهر منقصة؟ الذي لا يقرأ ولا يكتب بالنسبة للناس العاديين هذا ليس مدح. فكيف يتحول سبحان الله هذا الأمر في حق النبي صلى الله عليه وسلم إلى أكمل الكمالات وأحسن الشمائل ودليل الإعجاز؟ لأنه علم المتعلمين ولا يقرأ ولا يكتب. من يأتي بهذا الكلام هو أمي. يعني هذه إشارة جيدة. هو أمي لكنه علم البشرية، علم معلم الدنيا، علم الحكماء. هو أمي وأرسل وكلف بهذه المهمة. نعم، حتى لا ينسب إليه هذا العلم. الشيخ عليه لأنه لو كان عالما هو أمي وقد اتهم بأنه من سحره أو ما شابه ذلك، فلو كان عالما لزادت الاتهامات إليه بأن هذا القرآن من صنعه إبداع منه وعبقرية منه. أيوة. فنقول أنه القرآن إذن معجزة عظيمة احتوى على علوم متعددة وحكم بالغة، فمستحيل أن يأتي به إنسان أمي لا يحسن القراءة ولا الكتابة مع كثرة هذه المعارف وهذه العلوم.
هذا إثبات يعني للنبوة. نعم إثبات للنبوة، وهي من أكمل وأعلى المراتب، أعلى من مرتبة العلم ومرتبة الكتابة والكلام. نعم. لأن أعظم معجزات النبي صلى الله عليه وسلم هي القرآن العظيم. طيب يقول القاضي عياض رحمه الله في الشفاء، نأخذ هذا الاقتباس: وصفه بأنه أمي مدحة له. وصفه بأنه أمي مدحة له وفضيلة ثابتة فيه. وفضيلة ثابتة فيه وقاعدة معجزته إذ معجزته العظمى من القرآن الكريم، من القرآن العظيم. إذ معجزته العظمى من القرآن العظيم إنما هي متعلقة بطريق المعارف والعلوم. إنما هي متعلقة بطريق المعارف والعلوم. هذه القيم والحكم والمبادئ والتعاليم السامية إلى آخره. نضع 3 نقاط: ووجود مثل ذلك من رجل لم يقرأ ولم يكتب. ووجود مثل ذلك طبعا رياض. ووجود مثل ذلك من رجل لم يقرأ ولم يكتب ولم يدارس ولا لقن مقتضى العجب ومنتهى العبر ومعجزة البشر ثم يبين أن ليس في ذلك منقص له من أي وجه من الوجوه، لأن البشر إنما يتعلمون القراءة والكتابة من أجل المعرفة. لماذا يتعلمون القراءة والكتابة؟ حتى يتعلمون المعارف، وأسمى المعارف هي معرفة المولى سبحانه وتعالى وما يجب له ما هو مستحيل في حقه سبحانه وتعالى، ثم معرفة الحقائق والمعارف العليا والأخلاق إلى آخره. فكل هذه تحققت للنبي صلى الله عليه وآله وسلم بدون واسطة. إذن فتعلم القراءة والكتابة هو ليس غاية في حد ذاتها، إنما هي وسيلة لمعرفة الحق، للوصول إلى الحق. فإذا كانت الثمرة ووجد المطلوب فلا داعي لهذه الوسيلة. إذن فما هو نقيص في حق غيره صلى الله عليه وسلم هو بالنسبة له فضل وكمال عظيم. طيب، والأخبار في أنه انتهى كلامه. إذا أخذنا مقطع من كلامي، ثم المقطع الآخر طويل، لكن هذا هو محتوى أنه القراءة والكتابة مجرد وسيلة لغاية عظمى. فإذا تحققت هذه الغاية فلا داعي إليها، خاصة أن المولى عز وجل لم يشأ أن يتعلم النبي صلى الله عليه وسلم لكف الشبهات عنه ولإبراز
هذه المعجزة العظيمة معجزة القرآن الكريم جاءت على لسان رجل أمي لا يحسن القراءة والكتاب، وهذا الأمي هو الذي علم البشرية ما لم تكن تعلم. طيب، الأخبار في أنه أدهش مصاقع خطباء العرب وفطاحل الشعراء. خطيب مسقع يعني مفوه، قال هو في المعتني بهذه النشرية: المسقع الذي يأخذ في كل سقعة من الكلام، أي في كل ناحية منه. يعني هو خطيب شمولي، خطيب يتناول المواضيع اللي يخطب فيها يأخذ منها بكل فن بطرف كما يقال، متعدد المواهب، يتناول المواضيع بشمولية ونظرة متكاملة للموضوع مع القدرة الخطابية العالية. إذن هذه الأخبار أنه إذا أدهش هؤلاء الخطباء البلغاء وفطاحل الشعراء كثيرة تبلغ حد التواتر، كثيرة جدا ومتعددة تبلغ حد التواتر. وقد تحدى المولى سبحانه وتعالى العرب وجميع البشر وجميع الجن أن يأتوا بمثل هذا القرآن في آيات كثيرة. تحداهم في الأول أن يأتوا بمثل هذا القرآن، ثم تحداهم أن يأتوا ب10 صور من مثله، ثم تحداهم أن يأتوا بصورة واحدة. فأمام كل هذه التحديات قعقعوا وتراجعوا ولم يحيروا جوابا، وإلى الآن التحدي مازال قائم. كل الذي يقبل الرهان ويدخل في هذا التحدي يأتي بسخافات، من أولهم مسيلمة الكذاب إلى آخرهم الآن هذا خبيث. كلهم يأتون وكلهم يعجزون في النهاية ويقرون حتى بعجزهم. لما عجز أبو العلاء المعري قال: هذا 400 سنة القرآن يتلى على في المحاريب، لا قبل لي بذلك. طيب، إذن قلنا الأخبار متواترة في ذلك، وكل ذلك يجعلنا نقطع بأنه من عند المولى سبحانه وتعالى. كل هذه الأدلة تجعلنا نقطع بأنه من الحق سبحانه وتعالى، ولا يرتاب في ذلك إلا معاند أو غبي عي جاهل. قال تبارك وتعالى في سورة العنكبوت: وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون. إذا لو كنت تقرأ الكتب السابقة خاصة الكتب السماوية، أو أنت تكتب وتدون هذه الرسائل وهذه الأسفار، لكان ارتاب هؤلاء الجاحدون وهؤلاء المبطلون. إذن فالمولى عز وجل صرف الحبيب
صلى الله عليه وسلم كل عن بهذه- تعلم هذه العلوم، تعلم القراءة والكتابة دفعا لهذه كي لا الشبهات يرتاب أحد. حتى لا يرتاب أحد. المرة القادمة إن شاء الله ندخل في القرآن وأنه كلام المولى تبارك وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. جزاكم الله خيرا.